بنسى قديش اشتقت لك أنا. بابا، بابا. لك أنت شو عم تحكي؟ هذا اللي كان ناقص. امرأة. غالب بيك لازم تطلع بسرعة. يوميا 6:45 المساء على ال MTV.